لك شو عم تسوي على ال M4؟ شو عم تسوي على ال M4؟ بعرف، طالع هيك. اطلع اطلع ناخذك معنا. يلا. اطلع. وحدك من يستحق الحياة، فلطفك إني أتيتك قلبا مضيعا ويسأل حبل النجاة. سريت بروحي فيا سعد روحي، وكان هواك بدوني أنا. على كل شيء رأيت وجودك حتى على بسمات الشفاء، وفي الماء لما أردت الشراب، وفي الزهر لما تنام شذا، وفي والله شيء حلو يا فادي، وين هيك جاي لهون؟ شو جابك لهون؟ يا اهلا وسهلا يا ابو هادي، هذا مشوار جديد. ايه. مخصص للرواق. بدك تروق تعال على منطقة الجانودية، على منطقة بين النهرين. بين النهرين؟ بين النهر. اي نهر يعني هذا؟ النهر الابيض والنهر العاصي. حلو. ايه، بيلتقوا مع بعض، معروفة هي. يعني هون ملتقى النهرين فينا ملتقى نقول. النهرين. رأيتك نورا مبينا أزاح الحجاب. ما شاء الله. طريق السرى، وفي الأفق حين تلاخى الغمام وجاد بهطل يروي الفلا. رأيتك في كل شيء جميل وكل عظيم زها في علا. تعاليت لا لن أرومك وصفا فأنت الكمال تعدى مدى. شو يا ابو هادي؟ تفرج ايمت ما بدك بتعبي المي. هلا يعني هالمي جديدة؟ هيك تنشرب. تبلل أريشها بالمياه. لك يا ماجد وين اخذنا هيك؟ أنت الأمان وأنت غابات اليونان. الملاذ يلا. الذي لا سواه. لأجلك أحيا بهذا الوجود فوحدك من يستحق الحياة. لأجلك أحيا، لأجلك أحيا فوحدك من يستحق الحياة. بدونك هذه الحياة فراغ، بدونك هذه الحياة فراغ، ووحدك من يستحق الحياة. فلطفك إني أتيتك قلبا مضيعا ويسأل حبل النجاة. سريت بروحي فيا سعد روحي، وكان هواك بدوني أنا. على كل شيء رأيت وجودك حتى على بسمات الشفاء، وفي الماء لما أردت الشراب، وفي الزهر لما تنام شذا، وفي الشمس حين أضاءت جمالا، وفي البدر حين أنار دجا. بدي أغير جو يطلع هيك طلعة. بدأناها بالجسر، بعدها الجانودية، بعدين ملتقى النهرين، النهر الأبيض والنهر العاصي، وختمناها بكفلة. بكفلة شيء مو طبيعي، السمرة الثانية. رأيتك نورا مبينا أزاح الحجاب أنار طريق السرى، وفي الأفق حين تلاقى الغمام وجاد بهطل يروي الفلا. رأيتك في كل شيء جميل.